مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في عدد جديد من برنامج بين شطارتك. اليوم معنا دو كانديدات معروفين في مجال الإعلام، وسيلة بعطيش ووسيلة الأبيض. لو برانسيب نتاع ليميسيون سهل، المشاركين عندهم ان بودجي ما يفوتش 2000 دينار باش يقضيو، وعندهم ساعة وربع باش يحضروا اون انتري، ان بلا برينسيبال و ديسير. في الأخير يجي الشيف حكيم باش يذوق الأطباق ويخير الفائز أو الفائزة. عليكم وسيلة بعطيش معكم في حصة بين شطارتك ولا بين شطارتك. اليوم انا في ارديس كما كتشوفوا في لا غون سيرفاس، راني حنقضي عطاوني واقيلا 2000 دينار، قالوا لي باش ديري الفطور تاع اليوم. مساء الخير عليكم، انا وسيلة الابيض مقدمة اخبار على القناة الجزائرية الثالثة. جيت لارديس باش نقضي ونطيب ونبين شطارتي، كيما نحضروا النشرة ونقدموها، نحضروا الاطباق ونقدموها. تبعوني. صح وسيلة، الناس اللي يشوفوا نشرة الأخبار ما عندهمش دايما فكرة على التحضير اللي يسبقوه، نفس الشيء في الطبخ. هيا كملتوا القضيان، نشوفوا القائمات نتاعكم. نبداو بوسيلة. وسيلة الأبيض، المجموع كان ب 1685 دينار. وسيلة بعطيش شرت كلش ب 999 دينار. دركا نروحوا للكوزينة باش تبينوا شطارتكم. السلامة ومرحبا بكم. كما تعودتوا علينا دائما عندنا دو كانديدا. اليوم عندنا وسيلة ووسيلة، زوج وسيلات اليوم. وسيلة مقدمة الأخبار اللي نرحبوا بها، نخرجوها شوية من الشون تاع الأخبار وتشوفوا واش كاين. فينالمون اليوم توما راح تعرفوا الأخبار تاعها في الطياب وشنو. لا هما الأخبار. أيوة لا الأخبار. هما الأخبار تاعك. مرحبا بك. الله يسلمك، شكرا. معنا فنيك وسيلة بعطيش، صحفية في القسم الرياضي في التلفزيون الجزائري. مساء الخير. مساء النور، مرحبا بك. الله يسلمك. هذه المرة تعرفها في الشوك تاع السبور تاع لي ستاد، الموفمون هذاك. اليوم هذا الموفمون ما في نشوفوه في لي ستاد، اليوم نشوفوه هنايا في بين شطارتك. بزاف يقولوا واقيلا ما تعرفش. طيب واقيلا كامل نقول لك تاع السيلو والورقه هذوما. انا على حسب ما شفت وسيله لا معنا واعرين في الطياب. واو واعرين. شاف تخدم وراك ما شاء الله. دونك عندكم ساعه وربع. ساعه وربع. ساعه وربع فوق. شنو راكي في السطاد ساعه وربع؟ زيدوا شويه نيغوسيو معاك. نيغوسيو معاك شويه باش نعملك 5 دقائق 10. انا الا عجبوني بالك نزيد لهم 10 مينوت. داكور با بلوس يا اخي. دونك عندكم اون اونتري بلا دو ريزيستونس اي ان ديسان. على بالكم باللي هذا كامل بلي ما ديباسيوش 2000 دينار 200,000. انا نقول لكم ساعه وربع تاعكم راح تبدا درك. هيا بسم الله. بون كوراج. لا سمعتوكش عفسه قربعات ولا ما تخلعوش. قدره يا وسيلة. واش حطي به؟ دير الحريره. عندي ما كليتهاش. فوالا. بون مساء الخير سيداتي. هذا الطبق اقتصادي في متناول الجميع. كيلو لحم، كيلو لوز، كيلو بندق. نقصر باش ندير شويه لامبيونس. الوغ نديرو 20 سنتيمتر. على بالك وسيلة انا كي نكون طيب ما نعرفش نهضر بزاف. بالعاني باش ما تسبقيني ولا؟ لا لامبيونس قصري. سيتيها ديجا هذه جامي. عندك الحق وسيلة، لازم الدقة في الطبخ، بصح كيما الشيف حكيم عنده الاكسبيريونس ما يحتاجش يشوف لا روسيت. المشاركات نتاع اليوم باين عندهم الخبرة في الطياب، بصح لي بلا اللي خيروهم ياخذوا بزاف الوقت، وحتى الشيف حكيم رايح يعاونهم. الكرونو راهو يدور ولي بلا برينسيبو راهو مازال ما كملوش. صافا وسيلة. صافا صايبتها. هذا سيء. هيا بيان. توجور
هذا ماشي كوبياج، هذا كوبياج من العام اللي فات ولا راهو جاي العام الجاي. هذا شوف، هذا سي ان كايي جبتو معايا رحت الخارج، شفتو عجبني كراس هو كايي. دونك واش دايره فيه؟ شوف دايره فيه دي روسيت ان بليس سبيسيال كوزين. فوالا بصح لو سكري تاعو سي كيا دي روسيت عطاوهم لي دي زامي هكذا. دونك شاك روسيت كي نكتب فيها لو نون. باغ اكزومبل هنايا شوف هنا بون شوف المساله لا هنا طاطا زوليخه هذه خالتي. طاطا زوليخه هادو لي باد تمانيك خبز الدار. وي تاع كونستانتين. خبز الدار ماشي ياكلوا براني ناكلوه حنايا. غير بيناتنا هذاك مر. يعطيك الصحه يعطيك الصحه. معليش حنا انت كي تبدل شاف روسيت تكتب اسمك فيها. حنا نسمحوا له باسكو كوبياو بزاف. شكون كوبياج كونترول باش تكون الدقه على معليش هاي بون كوراج. في البداية قال الشيف حكيم انه راح يزيد لكم اكسبسيونيلمون 10 دقائق اذا ما كملتوش. نشوفوا اذا راح تحتاجوا هذا الوقت. وسيلة الابيض مازال ما بداتش في الديسير، خيرت تحضر البغرير مع الشاي. لأول مرة في الحصة رايح الشيف يسمح للكانديدات يتجاوزوا الوقت. 10 دقائق رايحين يكفيوهم. هذا الباذنجان تحبوا جداتي ربي يرحمها، كانت ديروا بزاف. والافونتاج كي تسمعي وسيله الباذنجان مشوي تحبوا جداتي ربي يرحمها، الله يرحمها كانت تقول لك ساهل ومشوي فيه لو بو تاع هذاك مشوي فوالا، واقتصادي غير مكلف. فوالا انا جي بريفيري بيت بلو ديسير باسكو فيه فور وفريجيدير. داكور. Il a du goût le chef, hein. On a de jolis ramequins, le rouge, le orange, le vert, les couleurs d'été. Allez, c'est là. واحد سلفي لي الغراف. بيان سور. دارك وسيله. شيف حكيم نظن لازم تعاونهم شويه. الوقت الرسمي خلاص، دركا رانا في لي برولونغاسيون. وسيله باطيش راهي تحضر في طاجين الخوخ اللي ياخذ الوقت واليد. جا الشيف حكيم يعاونها باش تكملوا. وسيله الابيض مازالها باش تحضر الديسير اللي هو بغرير مع لاتاي. المنافسه اليوم ما كانتش بين لي دو كانديدات قد ما كانت ضد الوقت، حتى الشيف حكيم زاد لهم اكسبسيونيل 10 دقائق وعاونهم باش يكملوا. وسيله عباكم بلي ما بقى لكمش وقت. لا بعدا لا 15 مينوت. نو شنو الديسير لا خدي ديجا الديسير تاعك. ديجا الديسير تاعك واجد. شيف مازال امبوسيبل بس لا برو راسكم. لا شيف بو واش نديرو؟ إلا ما داروا والو في 15 دقيقة اوبليجي نزيد لهم 10 مينوت. هذا زعما جات ساعة وربع. لا ساعة مام با ساعة. وسيلة عاونيني. لا عبالك راني مشوكي انا مازال ما درت والو. كيف وسيب تي او صوفيتي الديسير. انا والو 4 ديسير بس. جو بونس ميم وسيله سي بون انتيا تميكسي برك الحريره تاعك يا اخي. هذا تاعك راهي واجده. انا هذا شاف هذا لو بلا ياخذ الوقت، وقالوا لي مي كوبي ما ديريش باسكو ياخذ الوقت. قلت لهم لا نديرو باسكو نديرو افيك بوكو نديرو افيك بوكو دامور، راني حابه باش ندير حاجه بالطبع. تمام زي ما خممتي تجيب لنا اخوك طايب. شتيك شويه تسخن فيا. هاي بون كوراج. ميرسي.
بصح النتيجة كانت في المستوى، الأطباق تشهي. وسيلة بعطيش حضرت سلطة جزائرية، طاجين خوخ وكريم برويلي. وسيلة الأبيض وجدت بدنجان مشوي، حريرة وبغرير للديسير. وسيلة هذاني مازال دوك شويه منين نجيب لنا باسكو ما بقالكمش باقي. ما بالكش غيبقى لكم 10 دقائق زعما 10 دقائق. يوجد الديسير تاعك في 10 مينوت ان شاء الله. ها ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. نخدم لك وحده خوخه. مازال ما درتش الفينيسيون مازال. مي سيغ انت عندك اسي سخن درت خبير. ها ايه والله والله. صح نقلك هاي خوخه. خوخه يا خوخ. هذه خوخه طيبه في الظل. وين راهو الخوخ؟ ها؟ وين راهو الخوخ؟ الخوخ انا درت خوخه وحده. ها الله يبارك. هي الخوخ تاعها مانيش عارف وقتاش. شكون؟ عليا؟ تاعك. سيري على طاجين الخوخ. شوف هذا او طافي او شاعر. او شاعر. كم لا كويزينه يسخونه طلع بزاف الصهد. طلع لك مليح. لا غير واش بس درتي سميد نورمال؟ انا درتي لو فان ولا درتي مويا سميد؟ رقيق. رقيق. كاين سر في العجين باش يطلع ومن بعد نقوله لك. لا حبيتي العجين يطلع لك. قولي لك ما نقول لكم. خلاص خلاص. زيدوا شويه فروماج. بون الحريره بخاسكاي واجده. فوالا نضيف لها الكرويه والقزبر. الحريره بلا كرويه ما عندها حتى بنه. كرويه والقزبر. شتي ما كاش هذاك باش نمسح مسخنه كاع. شتي غالب. فوالا. شوف الشاي كيفاش حنا نخلطوا السكر والنعناع نديروه خضر، ما نطيبوهش النعناع باش يمد نكهه ويقعد ما يتحرقش. جو دير النعناع ما لازمش يطيب باش ما يتحرقش وباش لو غو تاعو ما يتبدلش. فوالا. وقد ما تعلي يدير لاموس ويجي خفيف لاتاي. طيبوا بزاف كاع طاح كي تطلعوا يولي خفيف. هذه هي الحكمه. دونك على الخضر طموه مع الاخر. فوالا مع الخضر مع لافا.
هذا هو الشاي الصحراوي. جسبر ناس الصحراء راهم راضيين عليا. فرحانين بك. ودرت الشاي بالطريقه التقليديه، ان شاء الله يعجبكم. فوالا. يعطيك الصحة على لي زاستوس في تحضير الشاي الصحراوي. دركا نمروا لا ديغوستاسيون مع الشيف حكيم. المهمة نتاع شيف حكيم ما كانتش سهلة اليوم. بعد ما دق كل الأطباق يعني لي زونتري لي بلا برينسيبو ولي ديسير رايح يعلن عن الفائزة. الحاجة اللي نعرفوها سيغ هي أنه اسمها وسيلة. نذكركم بلي كان عندهم ان بودجي ماكسيموم تاع 2000 دينار وساعة وربع زائد 10 دقائق باش يحضروا لي منيو تاعهم. كما العادة الشيف حكيم ياخذ وقته باش يقول شكون اللي ربحت. والفائزة اليوم هي وسيلة الأبيض. مبروك عليك الجائزة، أسبوع في تونس في الأوتيل المرادي بالاس 5 نجوم. وسيلة باتيش يعطيك الصحة تاني على لي بلا اللي قدمتيهم. عندك تاني هدية ان اباغي الكتروميناجي من عند بيكو. نتلاقاو غدوة إن شاء الله 6/4 مع 2 مشاركين جدد وأطباق جدد. نخليكم تشوفوا لا ليست نتاع المكونات. بقاو على خير وصحة فطوركم.